اهلا بيكم في قناة فكيرة. حابة ان انا اوريكم انواع السناكس الصحية اللي انا بحاول ان انا اكلها وازاي نظمتها. زي ما انتم شايفين الوضع كان كالآتي: الدنيا ضلمة في الرف، انا مش شايفة حاجة، في منتجات جوه انا ناسياها. والحقيقة ان دي مش اول مرة انظم السناكس، كان في فيديو قبل كده عملته لتنظيم السناكس والادوية، هسيب لينك ليه لما ما كانش عندي رف اصلا. المهم خرجت كل حاجة من الرف، دي الخطوة الأولى. والخطوة التانية إن أنا أتأكد من تاريخ الصلاحية، الحاجات اللي تاريخ صلاحيتها منتهي أكيد هرميها. الخطوة التالتة إن أنا أبتدي أفضي كل الحاجات اللي في الأكياس دي في برطمانات إزاز، وأحرص إن أنا أحط تاريخ الصلاحية والمكونات. ده تيكت عبارة عن بلاك بورد أو زي السبورة أقدر أكتب عليه بالطباشير، فبالتالي لما يكون في برطمان السناك اللي فيه خلص أقدر إن أنا أحط نوع تاني وأغير الاسم على التيكت. وده شيبس جوز الهند معمول من رقائق جوز الهند. ده خليط من المكسرات والفواكه المجففة. بفضي كل حاجة في برطمان وأحط التيكت. وده كاشو، وده كورن فليكس. واحتجت برطمانات زيادة فاشتريت مجموعة من البرطمانات ومجموعة من البوكسز أو الصناديق. طبعا أهم حاجة والأفضل إنها تكون إزاز. وده كراكرز فيجن أورجانيك، فدي مجموعة المقرمشات. البسكوت الدارك شوكليت. وده عبارة عن بنجر مجفف، بقى عبارة عن باودر بيتضاف على السموثي عشان يرفع قيمته الغذائية. ده الويت جراس من الأعشاب برضو، وفيه مضادات للأكسدة وبيتضاف برضو على السموثي. وكده هتلاقوا انه كل شيء بقى واضح، مفيش حاجة منسية جوه. ودي مانجا مجففة، ده افضل سناك عندي. لب ابيض، كريز مجفف، وده شكل الرف طبعا في الاول وده شكله دلوقتي. ارجو يكون الفيديو ملهم ويشجعكم ان انتوا تاكلوا سناكس صحية اكتر، وان انتوا كمان توضبوا السناكس لو عندكم نفس مشكلتي. اشوفكم في فيديو جاي.